رمضان شهر القرآن، شهر الغفران، شوق لك يعصف بالقلب. شهر التقوى همم تروى، عزم يقوى، يا شهرا يقبل بالحب. الأجر نما كالغيث هما، والخير سما، والله يبشر بالقرب، والله يبشر بالقرب. ذكر وصيام بالليل قيام، والأجر يرام، يا حظ بصير بالدرب. أمل ودعاء، صبر ورجاء، للروح صفاء، فرح ووداع للكرب.